عندنا حتى في الجزائر هنا ظهرت بنت راهم يشكوا منها الناس، انا ما شفتش الصفحة تاعها، تشكك في القران وتشكك في الدين، وراهم يتبعوها ناس يدخلوا في الالحاد. يعني ولات الناس تنشر الان صفحات بمجرد هاتف، ووليدك ولا بنتك يسمع وتقول لك هذه الايه ماكش منها، وشوفوا يكذبوا عليكم، انتم في 2024 مازالكم تامنوا بهذه. ومن بعد حتى وانا شباب يروحوا مساكن بهذيك الطريقة، لانه شبابنا راهم موجدين باش موجدين هذيك بابجي وكذا ولا شو يسموهم هذو الالعاب، راهم واجد هو اصلا ابتداء. ومن بعد كان يجيه واحد يعطي له فكرة يروح، انما هي ارحام تدفع وارض تبلع، يقول لك ما كاين والو، كاش هذه يوم القيامة وكذا، ويكذبوا عليكم، عيشوا حياتكم. ونقولوا احنا ما نامنوش بربي، يقولوا ما كاش الله، نسال الله السلامة والعافية. وهذه الالحاد هذا راه خطر على البلد، خطر كبير لما يجعلك ناس معناتها ملحد، معناتها حيولي بهيم، راح ترجعون بعد يدخل الشذوذ، تتبعها المثلية، تتبعها المخدرات، تتبعها الاجرام، يولي ما كاش الضمير. وحنا امه عندنا الضمير الانساني والاسلامي، عندنا ايمان احنا في قلوبنا. كاين ناس تخاف الله، قد ما يسرق، قد ما ياكل رشوة، قد ما يشرب الخمر، قد ما يدير الحرام، ومن بعد تلقاه يخاف ربي، يقول لك ربي كاين، ربي كاين الموت، بالك يحضر جنازه يعاود يرجع. عندنا واحد الدين وحاكمنا، يعني ديرنا الحدود على الاقل. تخيل نحو الدين، تقول له خاف ربي، يقول لك انا شكون ربي؟ يقول لك ما تقول له اتقي الله، يقول لك لا لا. تقول له تحاسبه، كاين الناس ما يتصليش، تقول له نحاسبك يوم القيامة، يقول لك لا لا خلاص، خاف ربي ما يصليش. بصح كي تقول له يوم القيامة نتلاقى وانا وانت راك كليتني وظلمتني، يتحرك قلبه يتحرك. بصح دوك تصور واحد ما يامنش بالله، نقول له انت حسبي الله ونعم الوكيل، يقول لك الله هذا شكون قبل. تقول له نتلاقاو يوم القيامة، يقول لك شكون قال كاين يوم القيامة. تصوروا نلحقوا لدرجة كيما هذه. حنا رانا مؤمنين ورانا نعانيو بعضنا البعض، الاجرام داير حاله، السرقة دايرة حاله، بالايمان رانا مؤمنين، نتكلموا بالدين والائمة يهضروا وكل شيء، ومع ذلك رانا بهذه الطريقة. تصوري ينحيو لنا الدين، نقولوا ما عندناش دين حنا في بلادنا، نقولوا الشعب يولي ملحد. تصوروا وين نروحوا الفساد تاعنا. نسال الله يحفظنا ويحفظ هذا البلد ويحرسه يا رب.